السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نحضر معكم خميرات صغار بواحد الحشوه اللي كتجي بنينه ولذيذه وسخونه ديال هاد البرد. كنحتاجو في المقادير نص كيلو ديال الفورص، كاس ديال الفينو، معلقه كبيرة ديال خميره الخبز، معلقه كبيرة ديال السنيده والملحه والماء دافي باش كنجمعوا العجينة. كنجمعوا العجينة ديالنا بهذا الشكل هذا، كنبقاو نضيفو في الماء بشوية شوية وحنا كندلكو. ضروري ندلكو العجينة باش يجيكم الخميرات مفشفشين ورطبين، ضروري ندلكوها مزيان. من بعد ما كندلكو العجينة كنضيف واحد المعلقة ديال الزبدة، نحاولوا ندخلوا الزبدة في العجينة بهذه الطريقة هذه. كنخليو العجينة ديالها تختمر. من بعد كتختمر لينا العجينة كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي رطبه ونقدروا نتحكموا فيها. كنبسطوا العجينة ديالنا بالمدلك وكنقطعوها دوائر. انا تحذف ليا المقطع. كنسخنوا المقله مزيان، كنديروا المخيمرات ديالنا يطيبوا. العافية تكون متوسطه، ما نجهدوش العافية بزاف باش ما يتخطفوش لينا ويتحرقوا. كنبقاو مرة مرة كنقلبوا في المخيمرات باش يتنفخوا لينا ويجونا مهوين ويطيبوا لينا محمرين ومقادين في الطياب. ضروري نبقاو ندوروا فيهم ونقلبوا فيهم مرة مرة. هذا هو الشكل ديال المخيمرات ديالنا بعد ما كنطيبوهم، كيجيو خفاف ومهوين من الداخل ورطبين وهشاش. دابا غندوزو للحشوه. كنحتاجو في المقادير جوج بصلات متوسطين كنقطعوهم رقاق، وشوية ديال زيت العود وشوية ديال زيت المائدة. كنشحروا البصله ديالنا مزيان. من بعد كنضيفو الدجاج اللي كنقطعو حتى هو قطعات صغار. كنشحروا الدجاج ديالنا مع البصيله وكنضيفو من بعد لقامه. كنحتاجو في لقامه البزار والكمون والتحميره وشوية ديال الخرقوم عرق. كنشحروا اللقامه ديالنا مزيان مع داك الدجاج والبصيله. من بعد كنضيفو واحد شوية ديال الماء، ضروري نضيفو شوية ديال الماء باش يطيب لينا الصدر ديال الدجاج، حيت كياخذ شوية ديال الوقت ما جيناش قاصح. كنخليو داك الدجاج حتى كيشرب لينا الماء. كنضيفو واحد جوج بطيطات اللي كنت قطعتهم قطع صغار وسلقتهم. كنضيفو شوية ديال الزيتون مقطع خضر وشوية ديال الربيع. شوية ديال الفرماج محكوك اختياري، اللي عنده ما متوفرش يمكن لكم تعوضوا ب فرماج مثلثات حتى هو كيجي زوين، لكن الفرماج احمر كيعطي واحد التعليكه وكيطيب لنا زوينة. انا خديت تقريبا 5 دراهم ماشي بزاف. وهذا هو الشكل ديال المخيمرات ديالنا، كيجيو بنان ولذاذ وكيجيو مهوين وخاوين من الوسط، والحشوه حتى هي كتجي بنينه بزاف. نتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، وشكرا على المتابعة.